أعزائي الرياضيين، السلام عليكم متتبعينا صفحتنا العلوي تكتيك. مرحبا بكم مرة أخرى في هذا الفيديو الجديد اللي غنحلو فيه معطيات ونعطيو فيه بعض المعطيات وبعض اقتراحات يعني وننتظروا إن شاء الله تكون الارتسامات ديالكم وتكون التعليقات ديالكم على المقابله ديال غدا ان شاء الله اللي غيجريها المنتخب الوطني المغربي. المنتخب الوطني المغربي اللي غتكون عنده واحد المقابله ان شاء الله، مقابله اللي غتكون اللي كينتظرها الجمهور المغربي وجمهور المحبوب لكرة القدم المغربية. في هذه المقابلة المصيرية، مقابلة اللي غتكون مقابلة اللي غيكون فيه المنتخب الوطني اللي كيتعتبر المرشح للظفر باللقب والمرشح للفوز في لقاء الغد ان شاء الله، اللي كنتمنوا باش ان شاء الله العناصر الوطنيه باش تكون في المستوى ان شاء الله وتقدم لنا واحد الطبق كروي اللي يرقى للجمهور المغربي ان شاء الله ويفرح الجمهور المغربي. لان هذه المقابله اللي غتجرى غدا ان شاء الله مقابله في هذه المنافسات، منافسات مونديال العرب تحت لواء الفيفا، اللي اول مره اللي كتنظم الفيفا هذه التظاهره هذه. ولكن التظاهره المنتخب الوطني هو البطل الاخر اللي فاز بهذه البطوله هذه سنه 2012، اللي قدم فيها المغرب تحت قيادة المدرب آنذاك إيريك غيريتس، اللي قدم واحد المنتوج كروي للمنتخب، اللي كانوا عناصر الوطنية اللي قدموا فيها واحد العرض كان في المستوى. الإنجاز اللي دار غيريتس مع المنتخب هو فاز معهم بهذاك اللقب ديال كأس العرب. منذ ديك الحين وهذه البطولة هذه متوقفة، إلا أن الفيفا أريدت أن تختبر ملاعب القطرية وملاعب المونديالية. اقترحت باش تكون هذه البطولة هذه ديال الاتحاد العربي تحت قيادة الاتحاد الدولي لكرة القدم الفيفا اللي كتنظمها التنظيم ديالها. هذا الكاس اللي كيتسمى كاس العرب فيفا قطر. المنتخب الوطني اللي عنده جميع الامكانيات باش يكون غدا ان شاء الله باش يكون في المستوى الكبير. المنتخب الجزائري ممكن نقولوا ان منافس قوي، لكن الى عرف حسين عموته والعناصر الوطنيه كيفاش يتعاملوا مع هذه المقابله، غنكونوا ان شاء الله في المستوى. ان المقابله رغم أن العروض اللي قدمها المنتخب الوطني كانت عروض قوية، ولكن البعض كيقول بأن ما هاد المنافسين اللي تلاقينا معهم في الدور المجموعات ما كانوش منافسين اللي كانوا في المستوى. ولكن اللي كيقولوا بأنما المتتبعين الشأن الكروي كيقولوا بأنما المنتخب الوطني مازال ما تلاقاش مع منافس قوي، لأن المنتخب الفلسطيني كما تعرفون ليس بذاك المنتخب القوي. المنتخب الأردني برر الهزيمة ديالو أمام المنتخب الوطني بأن عناصر اللي كانت رسمية كانت غايبة بالإصابات والشيء من ذلك. لكن المنتخب السعودي جاب المنتخب المنتخب الثاني ولاعبين شبان اللي ما كانوش، لأن المنتخب السعودي اللي كيتوفر على لاعبين في المستوى لاعبين محليين كيتكون المنتخب الاول كيتكون من لاعبين المحليين. لكن غدا ان شاء الله غنشوفوا ان المنتخب الوطني اللي غيكون ان شاء الله في المستوى وغيكون في المستوى الكبير، لان عندنا عناصر اللي غتكون غدا ان شاء الله، وعناصر اللي في المستوى اللي كتلعب في اكبر النوادي العربيه. كاقتراح الاخوان التشكيل اللي كننتظروا غدا باش يكون، وكننتظروا باش تكون بعد التعديلات وبعد في التشكيل ان التشكيله اللي دخل بها عموته في جوج الماتشات الاولين كانت نفس التشكيله، لكن في
يعني في الماتش الثالث كانت هناك تغييرات، كانت تسع تغييرات يعني في الأماكن، في جميع الأماكن كان هناك تغيير، إلا باستثناء بعض اللاعبين اللي كانوا يعني لعبوا في هذيك المقابلة. التشكيلة اللي ما غتكونش يعني اختلاف عليها، باستثناء يعني ان المقابله ديال الجزائر ضروري غتكون واحد شويه ديال التعديلات من ناحيه يعني في خط الوسط اللي كننتظروا باش يكون واحد خط الوسط يعني اللي يكون قوي، اللي يكون يعني في المستوى. لان في خط الوسط اللي كيتكون من يحيى جبران ووليد الكرتي وعبد الاله الحفيظي، هاد اللاعبين كاملين الكرتي وعبد الاله الحفيظي اللي كيمتازوش يعني بواحد النزعه دفاعيه اللي كتكون محضه. لان المنتخب الجزائري القوه ديالو كاينه في 4 لاعبين ولا 3 لاعبين. هناك حارس يعني رئيس نبولحي، يعني هذا الحارس هذا ديال المنتخب الاول. يعني المنتخب الجزائري عنده 6 العناصر ولا 7 العناصر اللي كيلعبوا في المنتخب الاول. لكن ليس المنتخب الجزائري رغم انتصارات ديالو يعني انتصارات يعني الدائمه والمتكرره، لكن المنتخب الجزائري ما تلاقاش مع شي منافس يعني اللي قوي، باستثناء النهائي ديال كأس افريقيا اللي تلاقى فيه مع المنتخب السنغالي. يعني شفنا المقابله اللي لعبها المنتخب الجزائري امام المنتخب بوركينا فاسو، يعني اللي عانى فيه المنتخب الجزائري ذهابا وايابا، وكان يعني بين قوسين ان ينتصر المنتخب منتخب البوركينابي لولا اخطاء ديال بعض اللاعبين يعني والتمركز ديال بعض اللاعبين، وبالخصوص يوسف ضيو. لو كان متمركزا في الهدف الثاني اللي سجلوا المنتخب الجزائري ما كانش غيتسجل هذاك الاهداف. يعني الاخوان المنتخب الجزائري اللي كيتكون الخطوره ديالو يعني من 3 اللاعبين في خط الامام اللي كيتكون من بغداد بونجاح، يوسف البلايني، و ياسين ابراهيمي، واضافه الى العربي هلال السوداني. يعني هاد 4 العناصر يعني اللي كيكونوا يعني اللي كيخلقوا مشاكل في يعني ك في لي كولوار اللي كيكون العربي هلال السوداني في الجهه اليمنى، ويوسف البلايني في الجهه اليسرى، وبغداد بونجاح اللي كيلعب يعني كراس حربه، ووراهم يعني كرقم يعني كصانع الالعاب ياسين ابراهيمي. كاين بن دبكه يعني كلاعب استرجاعي يعني لاعب قوي كذلك. لكن ما يعاب في المنتخب الجزائري ان دفاعه كيرتكب الاخطاء. يعني كنعرفوا جميع اللاعبين اللي كيلعبوا فيه، يعني لاعب عبد القادر بدران يعني لاعب ديال الترجي التونسي، وظهير ايسر حتى هو اللي كيلعب مع الترجي التونسي، واللي كيلعب مع بدران لاعب ديال النجم الساحلي. يعني هاد اللاعبين هادو اللي ممكن نخلقوا لهم مشاكل، يعني الى درنا واحد يعني واحد الى ضمن الكره يعني ودرنا واحد الضغط العالي للمنتخب الجزائري. المنتخب الجزائري منتظر ان يرتكب اخطاء اللي غتعطي يعني المنتخب الوطني اللي غتعطيه يعني الاهداف. يعني غنجيو للتشكيله الاخوان. يعني ان انس الزنيتي كحارس رقم 1 يعني اللي كنعتمدوا عليه في المنتخب الرديف او المنتخب المحليين. يعني هذا الحارس اللي كيعطينا واحد اضافه كبيره وكيعطي واحد الاطمئنان للدفاع، كيعرف كيفاش ينظم الدفاع ديالو. يعني في انس الزنيتي اللي عنده تجربه وخبره يعني في هذه المنافسات يعني القاريه ومع المنتخب الوطني ولا مع يعني في المنافسات اللي كيشارك فيهم. الجهه اليمنى محمد الشيبي يعني اللي قدم مستويات كبيره وقدم الاضافه، سيرتو ملي كيكون يعني الصعود ديالو كيعطي واحد الاضافه للمنتخب الوطني، والتمريرات ديالو يعني
اللي كتكون تمريرات حاسمه وكيتسجل الاهداف. يعني لاحظنا ان الصعود ديالو في اللقاء الاول اللي عطى واحد الهدف اللي هدف عالمي يعني بتمريره من اشرف بن شرقي. كنجي الاخوان يعني كجناح كظهير ايسر، انا افضل لو حسين عموته يعني ادخل بعض التعديلات على التشكيله هذه، وكنتظر انا شخصيا باش يكون حمزه المساوي كظهير ايسر. يعني كعمق الدفاع يعني انتظر دخول هنا سفيان بوفتيني، يعني في الثنائيه ديال بوفتيني وبدر بانون، وكيربح يعني النزالات الهوائيه وكيعرف يبني حتى هو من الخلف، يعني مثل بدر بانون عميد الفريق كابيتانو اللي كيعطي دائما واحد الاطمئنان للتشكيل ديال المنتخب الوطني. وانتظر يعني ان يكون بدر بانون اضافه كبيره للدفاع المنتخب الوطني. يعني هنا يعني خط الدفاع اللي كيتكون من محمد الشيبي، سفيان بوفتيني، بدر بانون وحمزه المساوي. والى كان يعني ما يعاب على محمد الناهري انه يصعد، لكن في النزعات الدفاعيه كيكون بطيء بعض الشيء، يعني الرجوع ديالو كتكون ثقيله جدا. كان اللي كنتمناو باش تكون التعديلات يعني على هاد الجهه هذه. حمزه المساوي اللي كيلعب وكيمتاز كذلك بالتسديد، هذه كقوه اضافه لحمزه المساوي. كرقم كلاعب ارتكاز هنا يحيى جبران، يعني اللي كنتمنى باش يحيى جبران كنتمنى انا باش يكون التعديل في التشكيل، لان يحيى جبران يكون هنا يعني ويكون كصانع كلاعب ارتكاز، لكن لازم ان يكون معه لاعب اخر الارتكاز يعني وكيمتز بنزعه دفاعيه ونزعه هجوميه. انا افضل ان يكون يعني لاعب هنا كمحمد علي معمر اللي غيلعب هذا المكان، ويحيى جبران يلعب لولايور كرقم 8 وكقوه اضافه لوسط الميدان اللي كتكون الهجمه علينا وكنعرفوا ننظموا، يعني اللي كنرجعوا يعني في هذا التريونغل اللي غيكون هنا محمد علي معمر اللي كيمتز يعني يساند ويدافع كذلك مع يحيى جبران. ان هذا التريونغل اللي غيكون معاهم هنا مثلا كعبد الاله الحافظي كوليد الكرتي، انا افضل ان يكون عبد الاله الحافظي ريثما ملي نكونوا يعني ان المنتخب الوطني ماشي كنماركيو مثلا وكنديروا التغييرات من اجل الدفاع، او يعني حنا المنتخب الوطني اللي كيلعب كره منذ كيدير الضغط العالي منذ بدايه المقابله الى نهايتها. هنا يعني ساختار يعني كرأيي الشخصي كتعديل المنتخب كتعديل في التشكيل ومفاجآت المنتخب السعودي، المنتخب الجزائري. انا مثلا الميزه التي يتميزون بها المدربون هما مفاجآت الخصوم، يعني كتغيير في بعض الاشخاص وبعض يعني التعديلات في التركيبه البشريه للمنتخب الوطني. انا افضل هنا ان يكون اشرف بن شرقي في الجهه اليمنى رفقه محمد الشيبي، ويعني سفيان رحيمي يعني باش نخلق المشاكل للمنتخب الجزائري. ويعني سفيان رحيمي بالسرعه ديالو وبالخبط الكروي ديالو ممكن يكون قوه ضاربه للمنتخب الوطني المغربي غدا. وهنا انا افضل ان يكون هنا يعني والد زارو اللي كيمتاز يعني بالقوه الذهنيه والقوه يعني البدنيه، يعني في الكرة الهوائيه ممكن تكون يعني سلاح للمنتخب الوطني المغربي. هنا الاخوان يعني هنا غنرجع باش نتذكر بهذه التشكيله هذه اللي كيكون يعني المنتخب الوطني كحارس مرمى انس الزنيتي 4-3-3، يعني اللي كتمتز يعني مثلا ملي كتكون كره عند المنتخب الجزائري الرجوع هنا من رقم يعني من سفيان رحيمي واشرف بن شرقي اللي كترجع هذا التشكيل يعني 4-2-3-1
يعني كاشرف كوالده زارو، ممكن باش تكون يعني التغييرات وتكون يعني في حالة ما ان المنتخب انتصر بواحد الحصه اللي يعني مريحه، ممكن نقوم بالتغييرات ونزيد المهاجمين ونأكد بان ما انا كنلعب على الانتصار دائما. هذه يعني التشكيله يعني الاخوان يعني اللي كنتمنى باش تنال الاعجاب ديالكم. كاين بعض الاخوان اللي كيقول لك بان ما اشرف داري خاص يكون هنا مع بدر بنون، لكن الاختيارات ديال المدرب حسين عموته يعني القناعه ديالو مقتنع بان ما هاد اللاعبين هادو يعني بدر بنون سفيان بوفتيني الثنائيات اللي كيلعبوا بزاف، لعبوا ماتشات بيناتهم، يعني هنا ممكن يكون محمد الناهري وهنا يكون محمد الشيبي. هذا يعني الرأي ديالنا الشخصي، وكنتمنى باش هذا الرأي هذا يعني يكون. حنا ما يهمنا هو أن تكون النتيجة ويكون الأداء للمنتخب الوطني. أن الإعلام الجزائري يعني الاعلام الجزائري يعني اللي كيقول بان المنتخب المغربي ما تلاقاش مع منافس قوي، والمنتخب المغربي في المتناول ديال المنتخب الجزائري باش يربحنا. وكنتمناو المنتخب الوطني يكذب يعني هاد المقولات ديال الاخوان الجزائريين. وكنتمنى ان شاء الله هاد التحليل وهاد التشكيل اللي حطينا باش تكون يعني واحد 70% ولا 80% تكون التشكيل هو اللي لعب. وغنكون ان شاء الله احنا دائما معكم في التحليل ديال ما بعد المقابله ديال المنتخب المغربي والمنتخب الجزائري. وكنتمنوا باش تكون النتيجه انتصار ان شاء الله والتاهل الى الدور النصف النهائي. اخوان كنحييكم وكنحيي ان شاء الله باش تكونوا متتبعين وديروا التعليقات ديالكم وتقترحوا حتى نتوما التشكيلات ديالكم يعني اللي كيبان لكم يعني في هاد الاختيارات اللي درنا هنا. الا بان لكم شي لعاب يعني اللي ما كانش اللي ما غاي اللي يعني اللي بان لكم هنا ما خاصوش يكون، كتبوه لينا في التعليقات باش مرة اخرى ان شاء الله باش حتى حنا نجتهدوا دائما نجيوكم بالجديد. يعني الاخوان كنتمنى ان شاء الله وكنتمنى التشكيل ينال الاعجاب ديالكم. والاعجاب يعني كاين اللي كيقول لك عاوتاني علي معمر ما خاصوش يكون، ممكن يدخل بالتشكيله باش داخل المره الاولى، ممكن يدخل بحياه جبران ويدخل بالحفيظي ووليد الكرتي، يعني حتى هاد الترينجل زوين. لكن ان يعني وليد الكرتي ما كيمتاش يعني بواحد القوه بدنيه اللي غتخليه باش يندافع ويكون يعني. كنتمناو الى لعب باش يقدم مستوى ان وليد الكرتي لاعب الخلوق، لاعب اللي كيقدم دائما مع الفروق ديالو اللي كيقدم الاضافه. وكنتمناو باش يقدم واحد الاضافه وتكون قوه ضاربه للمنتخب الوطني. ان نقطه قوه المنتخب الوطني هي قوه ضاربه في خط الوسط وفي خط الهجوم يعني وفي خط الدفاع وفي من حارس المرمى الى رقم 9. هناك قوه ضاربه واختيارات صائبه من حسين عموته. اخوان كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، دعمونا باللايكات ديالكم وفعلوا الجرس مع هاد الصفحه ديالنا باش دائما يوصلكم الجديد. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.